السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مكملين سوا بسلسلة الأعداد العقدية، طبعا العمليات الحسابية على الأعداد العقدية. أخذنا وشرحنا الجمع والطرح، واليوم رح نكمل بضرب عددين عقديين، جلاء عددين عقديين. طبعا بالنسبة لجلاء الأعداد العقدية نحن رح نحتاج النشر المطابقات الشهيرة. إذا بنتذكر اللي أخذناها بالصف الثامن والصف التاسع، كانت عبارة عن قوسين كل وحدة تحوي حدين نفس هدول، وكنا ننشرن أو كان أكتر. نحن هلأ بلزمنا حسب المطابقة الشهيرة، ما بدي الأكتر. خلونا نجرب سوا المثال، بس في ملاحظة إنه لازم انتبه كتير بالنسبة لجدال الأرقام على الإشارة، لأنه كتير مهمة وكتير بتخربط بالنسبة لل i مربع. هي شغلتها بسيطة بس بتهمني النشر، بهمني إنه انتبه كتير منيح على الإشارة، وما أنسى إنه i مربع على طول تساوي الناقص 1. خلونا نشوف أول مثال، 3 زائد 2 i جداء 1 زائد 4 i. النشر كان بيمسك أول حد بضربه بالأول والتاني، بعدين الحد التاني بنضربه بالأول والتاني. 3 ضرب 1 بيساوي 3، 3 ضرب 4 i، العدد عدد والقسم التخيلي بنحطه كمان جداءه. 3 ضرب 4 بيساوي 12 i. هلأ 2 i ضرب 1 زائد 2 i، 2 i ضرب 4. هلأ 2 ضرب 4 بيساوي 8، i ضرب i، i للتربيع. هلأ بجمع قسم التخيل لحاله وقسم الحقيقي مع مراعاة إنه i مربع يساوي الناقص 1. في عندي أنا 3 زائد 12 زائد 2 14 i، ال i مربع قلنا يساوي الناقص 1، فورا رح اكتبها ناقص 8. هلأ كمان بكمل جمع، 3 ناقص 8، عم بجمع أنا القسم الحقيقي لحال، شو بيساوي؟ ناقص 5 زائد 14 i. التمرين اللي بعده، أنا عندي ناقص 3 زائد 4 جداء 3 ناقص i. ناقص 3 ضرب 3 يساوي شقد؟ ناقص 9. ناقص 3 ضرب ناقص i، ناقص ضرب ناقص زائد 3 i. 4 i مضروبة ب3 زائد 12 i. 4 i مضروبة بناقص i، طبعا الإشارة ناقص 4 i مربع. أنا عم بمشي خطوة خطوة مشان ما نخربط. هلأ بيساوي ناقص 9 زائد 3 وزائد 12 زائد 15 i. i مربع هي ناقص 1 مضروبة بناقص صارت عندي زائد الإشارة. هلأ بجمع القسم الحقيقي لحال تخيل لحال، صار في عندي ناقص 9 وزائد 4، إشارة الأكبر ونطرح، ناقص 5 زائد 15 i الناتج. طيب كمان مكملين المثال اللي بعده، 5 ناقص i مضروبة 2 زائد 3 i. 5 ضرب 2 10، 5 ضرب 3 i زائد 15 i، ناقص i ضرب 2 ناقص 2 i، ناقص i ضرب 3. هلأ الجواب ناقص 3 i مربع ويساوي 10 زائد 15 وناقص 2 يساوي زائد 13 i. أنا عم بحسب قسم الحقيقي لحال وتخيل لحال. ناقص 3 i مربع، i مربع اتفقنا ناقص 1 وفي ناقص صار عندي زائد 3. هلأ قسم الحقيقي لحال وتخيل لحال، 10 زائد 3 13 زائد 13 i. المثال الأخير أنا عندي كمان 2 ضرب 1 2، 2 ضرب ناقص 3 i ناقص 6 i. هلأ بنجي على بعد حد اللي بعده، ناقص 4 i ضرب 1 ناقص 4 i، ناقص 4 i ضرب ناقص 3 i صارت إشارة ناقص بالناقص زائد 4 ضرب 3 12 i مربع ويساوي ناقص 6 i وناقص 4 i يساوي ناقص 10 i. أنا عم باخد يلي نفس الدرجة، i مربع ناقص 1 مضروبة ب1 يعني صار ناقص 12 ويساوي 2 ناقص 12 شرط الأكبر نطرح ناقص 10، كمان عندي قسم التخيل يمين ناقص 10 i. تمام، هيك بنكون حلينا تمارين جداء الأعداد العقدية. بالتوفيق للجميع.